انا لما صار هالشي وكنت هون كنت حاسس انه انا خذلت لهالمدينه، يعني انا فليت منها وقتها هي بحاجتي انا ما كنت حدا. دجا نحن عايشين هيدي عقدة الذنب، انه ليه مثلا امي او بيي او اختي خافوا وانا ما خفت مثلهم، عرفتي انه فانه اي حدا بيفقد الامل بلبنان شو بده يعمل؟ الموت، هذا الموت بحد ذاته، ممنوع نفقد الامل. تفقد الامل خلص، انه شو بعد فيه؟ شو بعد فيه؟ أنا بدبي من سنة 2019 فليت مثل كتير عالم كابنا البلد برا، وصارت الفجأة عرفت من واتساب أول شي. وحسيت إنه بدي أعمل شي للبنان بس ما بنعرف شو نعمل، وحاسين مثل بالعجز وحسيت إنه إيه بدي أحكي غير عالم لشوف هني كمان شو حاسين، يعني غير لبنانية عايشين برا، مع إنه عارفة هيدي الزاوية منا هي الأولوية، بس كمان مهم نشوف كيف كان وقت شو صار على اللبنانية يلي بلدهم أصلاً كابون برا، هن كمان بدهم ينسلخوا عن وطنهم، ولا حسوا أكتر من أي وقت مضى إنه هيدا هو الوقت اللي أكتر شي بده يكون فيه بلبنان. فأول ما صارت القصة أنت وين كنت؟ كنت بالشغل عادي، نهار كتير عادي، فجأة بيجيني فويس نوت من رفيقتي بلبنان بتقلي هيك بصوتها، يعني كنت كتير خايفة، بتقلي فريال صار انفجار ببيروت وصيدا وطرابلس، طمني على أهلي. وحدة من رفقاتي تعمل لي انه على الجروب حدا سمع هيدا الصوت هيك، عرفتي كيف؟ وبعد شوي يعني ما في 5 دقايق 10 دقايق بلشوا الفيديوهات. انا بعرف انه إلي رفقه، يعني اصدقاء العشرات بيشتغلوا على البور. ما انت بتعرف البور هو المدخل الاساسي يعني اهم مرفق تقريبا اقتصادي بلبنان. يمكن 70% من البضاعه اللي بتفوت على لبنان بتفوت عبر البور. رجع بدق لبابا انه داد كيفك، انه في انفجار شو صار؟ بقول لي ما بعرف بابا، انا نازل اصبح. هيك كتير عادي انه تنصدمي انه طب لحظه انا كتير موتره وفي شيء evidently كبير عم بيصير. عرفنا قبلهم، انا كمان انا قلت لها لماما وصلني هالشي على واتساب. هو انا وصلت ب4 شهر على اسطنبول، قبل ما افتح شنطتي كان واصل الخبر يعني، فكان انه بدي ارجع سكر الشنطه وانزل، بس ما مش مزح يعني، كانت انه ايه بدي دق هلا احجز ارجع على بيروت هلا، خفت على اهلي لانه ما كانوا عم بيردوا علي دغري ومعلق الخط وهيك. وقت يصير هالقد شي دراستك بعد فترة من أنه ما صاير هالقد شي كبير بلبنان، تنصدمي وبترجع مثل خلص بطل في أمل. وهيدا الشي ما فيك تشرحيه لشخص مثلا إنه بأمريكا، إنه مثل أنت توقع بأي لحظة إنه بلدك فرط. لما شفت الانفجار قلت أنا عن جد هاي غير كل مرة يعني. بعدين أكيد بدي أروح على البيت، بدي أشوف شو عم بيصير، بدي أحضر أخبار هيك. يعني ما بعرف إنه بتحسي حالك يعني من أسوأ لأسوأ، عم تنتقلي من أسوأ لأسوأ. وحتى لو أنت كنت يعني ما كنت بالبلد أو كنت بعيدة شوي يعني وبمطرح يمكن منيح وكل شيء مأمن لك، بتضلك يعني عم بتفكري يعني بالعالم يلي بتعرفيه، اللي ساكنه بلبنان، بعائلتي، باصحابي. احساس العجز يعني يمكن اول مره بحياتي بحسه هالقد بهالتفاصيل الصعبه، كان انه ما عندنا خيار الا نبكي. نحن ما قدمنا اي حل الا انه ندق لاهلنا ونبكي بس، وهن من جهاتهم يبكوا لانه انحرموا مننا ولانه هن عاشوا الصدمه. في شعور بالغضب اللي اساسه انه في مجموعه حاكمه بلبنان عم تستغبيني. هذا الغضب اللي كان جواتي، انه في مجموعه هيك عينك بنت عينك يعني عم ترجع تعيد نفس اللعبه اللي انا حافظها، اللي بعرفها وهن بيعرفوا انه انا بعرفها، بس عم بيعملوها وعم بيقولوا لي انك ما بتقدر تعمل شيء. لإلي ولهالناس اللي عم تتظاهر بلبنان رح نرجع نعمل نفس اللعبه وننزلوا نتظاهر وبنضربكم وبنقتلكم وبنطلع بنخونكم وما رح تعملوا شيء. هو انفجار وصار
اذا متنا ساعتها اللي سرق المصروف. انه يو ريلايز قد ايه نحن كل قصص اهلنا وحتى الاشياء اللي عشناها نحن وبلبنان. يعني نحن يعني بتذكر وقت كنا نروح ننزل على الجامعه كان ايام الانفجارات مثلا، كانه يعني كنت احس انه شيء طبيعي انه اشياء بنقطع فيها. تعودنا هلا انه اكتشفت انه قد ايه هيدا الشيء غلط، قد ايه غلط نربع بقصص انه بالعائله مثلا الناس تحكي كيف زمطنا. انه حتى هاي الفتره لما بنرجع بنشوف مشاهد الانفجار نقول انه ايه انا كمان زمطت. ومش بس اول مره، يعني انه بتطلع هيك بتقولي انا زمطت كذا مره. يعني انا الاحساس الطبيعي هو خذلان من الطرفين، انه انا المدينه اللي انا تربيت فيها وعشت فيها وخلقت فيها وبعرف كل طرقاتها وشارع حافظها، ما قدرت تحتضنني، ما قدرت تساعدني بس اني اعمل كارير صغيره الي. يعني انت فكرت انه شو بدي بهالرجعه على البلد وقت صار هيك مثل فقدت الامل بالمره، ولا حسيت بدي يكون هونيك بهاللحظه بدي يكون حد هون ليك انا اذا بصح لي هلا برجع على لبنان، هلا بهالثانيه اللي عم نحكي فيها بيقولوا لي فيك ترجع هلا في طياره ارجع. بس عم تقول انه الحياه متعبه هونيك ومش عيشه، ليه بدك ترجع؟ ايه ما هو بالضبط، لانه هيك ممنوع تضل هيك. اهلنا هناك وناسنا هناك ممنوع تضل الحياه هيك. نحن صرنا فرصه انه نيجي نشوف كيف الحياه برا. ليه بده يكون حاكمنا افشل ناس بالعالم، فاشلين متخلفين؟ كيف حاكميننا هون؟ كيف حاكميننا متخلفين؟ في شيء مش منطقي. نحن عالم مش متخلفين. اذا بخبرك يعني 3/4 العالم اللي بعرفهم كلهم عم يعملوا مشاريع انه يظهروا من البلد. من بعد هيك بتصيري تفكري انه بمرحله يمكن بيوم من الايام يصل عندك انه شو باقي عندك بعد بالبلد. شو رايك انت؟ هلا هو الهدف اللونج تيرم هو انه لبنان يكون بلد متطور ويكون ما في داعي انك تطلعي منه لان كل شيء متوفر لك. بس قد ايه لونج تيرم تحسي بعد قد ايه فينا نرجع له؟ ما يعني يكون يمكن نتفاجئ نكون ماشيين فجاه ننفجر. أنا بحس مينيمم بدها 20 سنة بدنا نغير أجيال، بدنا نغير فكر، بدك تغيري كتير أشياء يعني فاندمنتال بدها تتغير. تنكون دولة متقدمة، بدنا نكون دولة واعية، دولة فهمان الناس إنه مثقفين. نحن عنا كتير ناس هيك بس ما عندهم potential للأسف، لأنه في سياسات ما بتسمح لهم يوصلوا لهالعالم. شو بتحسي دورك من برا تعطي لبلدك ولا لبيروت، ولا بتحسي إنه دورنا إنه to give back وقتها ترجع على لبنان وتعملي فيه شيء؟ شو رأيك؟ هلا أنا كشخص يعني دايما مقتنعة إنه لبنان ما حيتغير إذا نحن كلبنانية ما تغيرنا. فأول شيء أنا من نفسي أنا عن جد حارب الطائفية، يعني أنا ما أفكر بمنطق طائفة. تاني رول أكيد هو كل شيء دعم فينا نعمله هلا بهالفترة إنه تكوني مع الناس بلبنان معنويا. يعني هلا هن اللي تحت لبنان ما فيهم ينقوا لبعض، ما فيهم يبكوا لبعض. يعني بحس إنه معلش قولي إلي، معلي قولوا لي إلي إنه بتحمل إنه اللي تحملتوه أنتوا كتير أكتر من أنا، إنه يمكن ستريس أو زعل حاسمعه من قصص اللي بتزعل. فالوضع بلبنان يجب أن يتغير في أسرع وقت ممكن. ما بقى فينا هيك، ما بقى فينا يعملوا انفجار يكون في 2750 طن من الأمونيوم بالبور، والبور بنص بيروت، وبيروت فيه حد 1,000,000 إنسان بيعيش فيه، وبالآخر يطلع إنه خطأ إداري. لا مش خطأ إداري، ما في يكون هيك، ما في يكون بهالسخافة. هيدا موضوع خطير جدا، بمعنى إنه في نظام محترق لدرجة خطأ إداري حجمه قنبلة نووية.